علشان خاطر سعادتك لازلنا بنتكلم عن ازاي توقف الأفكار، لأن الأفكار هي 95% من مولد الإحساس عند الإنسان. تخيل لو استطعت أن تتحكم في أفكارك، أنت استطعت أن تتحكم في 95% من أحاسيسك. شعور رائع، ساعتها هتعرف تستمتع بجد بحياتك، وهتعرف تعيش سعيد مبسوط في الدنيا، وإن شاء الله سعيد ومبسوط في الآخرة. يعني هتبقى سين زي ما قلنا قبل كده. لسه بنتكلم على الطريقة التانية من توقيف الأفكار اللي هي مناقشة الفكرة، وقلنا مثال للزوجة. هنقول مثال تاني على الطلاب. لما يجي طالب ويقول المادة دي صعبة، المادة دي غبية، أول ما يقول كده هيبدأ يحس بمشاعر نفور وضيق وخنقة من المادة، وعلميا كل قدرات مخه هتقفل، هتنفذ الأمر إن المادة فعلا غبية والمادة صعبة، وبالتالي العقل لن يتعامل معها بحنفة، لن يتعامل معها بذكاء وحنكة وابتكار. يقعد مع نفسه ويسأل نفسه سؤال مهم، يناقش الفكرة. هي المادة دي صعبة، هي كل الناس شايفاها صعبة ولا أنا بس اللي شايفها صعبة؟ طب يعني إيه كلمة صعبة؟ صعبة يعني محتاجة طريقة معينة للمذاكرة، قد تحتاج إلى جهد شوية أو إتقان شوية أو صبر شوية. يبقى مش لازم أقول إنها صعبة، ممكن أقول هي محتاجة فكرة ما أو طريقة تانية مختلفة عن المواد الأخرى في المذاكرة. أول ما يبدأ يناقش الفكرة بهدوء، هتبدأ الفكرة تتكسر جواه، وهيبدأ عقله تاني ينهض ويفكر إزاي أبتكر طريقة سهلة ومريحة لحفظ المادة دي، وإن أنا ذاكرها ومنسهاش. كده هتبدأ قدرات عقله تكبر، وهيبدأ يجد وسيلة لحفظ هذه المادة، وهتتحول فورا من مادة صعبة إلى مادة محتاجة جهد شوية بشوية هتلاقيه بيتكلم عنها وبيقول دي مادة سهلة جدا. أول ما يتقنها ويعرف كل خباياها ويفهم المادة كويس، هيبدأ يقول إنها مادة سهلة. إيه اللي خلاه يوصل ليها من مادة صعبة إلى مادة سهلة؟ أول ما غير ما في نفسه وغير قناعاته، وبدأ يناقش الأفكار السلبية عن طريق مناقشة التعميمات. ودي الطريقة التانية من نسف الأفكار والتحكم فيها. نيجي للطريقة التالتة، وهي الطريقة اللي بتتم مع 5% من الأفكار، وفي الغالب بتكون أفكار فوبيا أو خوف أو رعب أو قلق. الأفكار دي محتاجة تعامل خاص. التعامل ده محتاج حاجتين. أول حاجة إن أنا أواجه الفكرة بقوة لأن أنا أقوى من الفكرة. تاني حاجة أحقر منها جوايا، أستهزأ بيها وأحقرها على قد ما أقدر. إزاي؟ واحدة مثلا ابنها بره وهي خايفة وعندها أفكار، ده ممكن يعمل حادثة، ده ممكن يرجع متعور، ده ممكن كذا، ده ممكن كذا. هذه الأفكار بصراحة بتبقى أفكار قاتلة، بتعيش الأم في جحيم إنجاز التعبير. الطريقة المهمة قوي لنسف هذه الفكرة، أول حاجة قلنا مواجهتها. يعني إيه؟ يعني الأم تقعد بهدوء وتقول إيه المشكلة؟ نفترض إن ابني رجع عمل حادثة، خلاص لو حصلت فعلا هقول قدر الله ما شاء فعل، إنا لله وإنا إليه راجعون. ده أكيد قضاء ربنا سبحانه وتعالى وأنا لازم أرضى بيه. يبقى هي كده واجهت الفكرة وبقت أقوى منها. ثانيا تحقرها. يعني إيه تحقرها؟ يعني تبدأ تفكر في أفكار تقلل من قيمة الفكرة اللي في دماغها. إيه المشكلة لما يتعور؟ إيه المشكلة حتى لو مات؟ أكيد ده هيبقى ابتلاء من ربنا سبحانه وتعالى، أكيد ده خير لي. عادي جدا. أصلا لو حصل كده في الطبيعي أنا هبقى صبرة وراضية ومطمنة، لأن ده زي ما قلنا قبل كده قضاء ربنا سبحانه وتعالى. هي كده حقرت من الفكرة وواجهتها بقوة، وبالتالي علميا من الصعب إن هذه الفكرة تحدث أو هذه المشكلة تحدث إلا قليلا، وهتكلم بالتفصيل يعني إيه بعد الفاصل إن شاء الله. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل. الطريقة دي قد تكون صعبة أو غريبة لبعض الناس، ولكنها طريقة عملية رائعة للي يجربها بجد ويعيشها بقلبه. في معلومة دينية بتقول إن الإنسان لما بيقع في مصيبة ويقول لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ويقول لا حول ولا قوة إلا بالله، والآية الكريمة اللي بتقول وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون،
ربنا قال إيه اللي هيحصل لهم؟ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هم دول اللي ربنا هيهديهم لإيه؟ هيهديهم لطريقة سهلة وسريعة لحل المشكلة، وهيهديهم للطريق المستقيم اللي بيه بإذن الله ربنا يرضى عنهم ويدخلوا الجنة إن شاء الله. طيب، لما الإنسان يكون في مصيبة بالفعل هي وقعت عليه ويقول إنا لله وإنا إليه راجعون، أو يقول اللهم أجرني في مصيبتي وأبدلني خيرا منها، علميا المصيبة بتروح. طيب لو هو خايف لا مصيبة تيجي وتخيل إن هي جت خلاص بالفعل وقال إيه المشكلة؟ قدر الله وما شاء فعل، إنا لله وإنا إليه راجعون. هل يعقل إن هي هتيجي؟ على افتراض أن المصائب هي ابتلاءات للإنسان، مش كده هو نجح في الامتحان خلاص؟ عاش المصيبة بخياله بالفعل وتخيلها وقعت ثم قال إنا لله وإنا إليه راجعون. عادي حتى لو حصلت، أنا راضي بقضاء الله سبحانه وتعالى وهبقى هادي ومطمئن وهدعو ربنا يبدلني خيرا منها. فعلميا الطاقة بتاعته أصبحت طاقة بوزيتيف إيجابية، يعني لن يصيبه أي طاقة سلبية بسبب الطاقة الإيجابية اللي خارجة منه. ودينيا هو كده يعتبر نجح في البلاء ونجح في الامتحان، وبالتالي لا داعي لأن يقع عليه البلاء. حتى العلماء بيقولوا إن الإنسان لما بيعيش في قلق هو بيعيش أكتر بكتير أحاسيس مما لو حصلت المشكلة. في قصة شهيرة بتقول كان في موظف شغال في شركة كبيرة، الشركة دي كان فيها مدير صارم جدا وقاسي جدا، وبقالهم فترة طويلة ما حد شافه، حاجة كده بعبع زي ما بيقولوا. في يوم من الأيام وهو ماشي جت الموظفة قالت له المدير عاوزك بكرة الساعة 7 الصبح في مكتبه. الموظف سمع الكلمة أصابه رعب وقلق، قال أكيد أنا عملت مصيبة، ربنا يستر. طول ما هو ماشي في الطريق ماشي مرعوب ومخضوض وكل الأفكار السلبية عمالة تهجم على دماغه. وصل البيت، مراته قالت له مالك في إيه؟ أنت عامل كده ليه؟ قال لها اسكتي، المدير عاوزني بكرة الساعة 7 الصبح في مكتبه. قعدت تصوت وتقول له أنت عملت إيه؟ إحنا مش حمل أي مشاكل، أكيد أنت عملت مصيبة، أكيد في كارثة، ربنا يستر، هنعمل إيه لو سبت الشغل؟ هناكل منين؟ والعيال والبيت إلى آخره. وبدأت تعيش هي كمان المصيبة، وبالتالي أيضا قضوا ليلة من أبشع ليالي حياتهم. كانت ليلة عنيفة جدا، قعد يحلم فيها بكوابيس ويقوم مفزوع من الليل. صحي تاني يوم الصبح ما نامش كويس، مرهق جدا، مرعوب جدا، بيلبس أي كلام، ونزل بسرعة. وصل كمان متأخر على المدير. أول ما دخل الموظفة قالت له اتأخرت ليه؟ المدير مستنيك بقاله تلت ساعة، انت اتأخرت تلت ساعة. قال كمان يعني أنا عامل مصيبة وهو هيعاقبني واتأخر عليه كمان؟ يبقى أنا كده كده خلاص هسيب الشغل. أول ما دخل على المدير لقى المدير بيبتسم وبيقول له أنا سمعت إن النهاردة عيد ميلادك وكنت عاوز أبقى أول واحد يقولك كل سنة وانت طيب. هو عاش رعب وقلق وفزع رهيب بسبب أفكار، ولكنه لم ينتظر إلى أن يتأكد. حتى لو كان النهاردة المدير قال له أنت هتسيب الشغل، عمره ما كان هيعيش القلق ولا الرعب اللي عاشه طول اليوم اللي فات. لسه بنتكلم على التحكم على الانفعالات، ونكمل بالتفصيل في الحلقات الجاية إن شاء الله. أشوفكم على خير.